والله أنا بحبها وبحبك أكثر من روحي كمان، بس لا لا تنسايها، كثير كانت حلوة بتجنن بتاخذ العين، بس تنسايها اتركيها صافية هيك تغذي الروح. حبيبي والله مو قصدي إني ضايقك، بس يعني زواجنا إذا صار بالنور بصير أحلى. بعدين أنا جعبالي جيب ولد، ولا مو من حقي؟ أكيد من حقك حياتي، بس يعني أنت بتعرفي ظروفي. بعرف ومقدرتها، بس كنت عم أقول لحالي خلصنا روعة، خلصنا، ما كل مرة نستفرد ببعض تيجي حضرتك بتنزعي لنا هذا الجو الحلو بنفس السيرة اللي ماتت. حياتي اسمعيني منيح، اطمني، راح أعلن زواجنا بس تكون ظروفه مناسبة. واطمني كمان، أنا ما بقول كلمة وتراجع فيها. okay؟ إن شاء الله. طفي الضوء.